سلام، نتوما دابا كتفرجوا في لو بروميير ايبيزود ديال لو جونيور سور بي تو بي اكسشينج. واحد ليميسيون اللي كنهضر فيها اون طونك بروفيل جونيور اللي بدا ريسامون دون لو موند ديال لونتربرونيا على لو باركور ديال ان انيسيي سون فيلتر. واليوم غادي نبداو من الديبار. هادي تقريبا عامين خدمت بيرسونيلمون على لي بروميير بروجي ديالي اون طونك انديبوندون، يعني على تيتر بيرسونيل بديت كنخدم على دي دوموند ديال دي كليون، سوا ناس اللي كنعرف من لونطوراج ديالي ولا دي مارك ولا حتى دي زاجونس. اول تشالنج تحطيت فيه هو لا بارتي ادمينستراتيف، واللي بسبب لو فيت انني ما كنتش فاهمها ولا عارف منين نبداها خلاني نضيع بزاف ديال الوقت والانرجي بلا ما نزيد لقدام. هادشي علاش غادي نهضروا اليوم على كيفاش تقدر تبدا لونتربرونيا في المغرب بواحد الطريقه اللي هي ريغلو اي ليغال اون طونك جون اللي عنده دي زامبيسيون وما تلقى حتى شي مشكل مع لي كليون ديالك. الكادر ريغلومونتير كيخلي بزاف ديال الناس اللي باغيين يبداو لي بروجي ديالهم واقفين ولا كيشوفوا في لونتربرونيا سوا شي حاجه اللي بعيده بزاف وصعيبه اولا غير شي حاجه دو كوتي اللي كيكملوا بها الشهر ولا كيديروها كبارت تايم جوب. والمشكل هنايا هو اننا ولينا بسبب شي حاجه اللي بسيطه بحال لو كادر ريغلومونتير ولا لو ستاتيو جوريديك ما كنخليوش راسنا حتى نحلموا في ان افنيغ احسن. دونك في هذا ليبيزود الاول ما غاديش يكون لوبجيكتيف هو نقنعكم باش دوزوا لونتربرونيا، هادشي نقدروا نهضروا عليه من بعد، مي نوريكم شنو يمكن لكم ديروا الا كانوا عندكم دي زامبيسيون ولا حتى الا كنتو ديجا بادين وما فاهمينش مزيان لي بروسيدور ليغال. مشينا يلا نبداو. اسهل طريقه اللي تقدر تبدا بها واللي بديت بها انا الفريلانس تقريبا هذه عامين هي لو ستاتيو اوتو انتربرونور اللي هو نظام المقاول الذاتي بالعربيه. هذا لو ستاتيو دارته الدوله في 2015 والهدف منه هو تنظيم القطاع الغير المهيكل ومحاربه البطاله والتشجيع ديال حاملي المشاريع، يعني الناس اللي كانوا خدامين لراسهم اتيتر انديفيدويل بلا ما يخدموا معاهم شي حد بحال النجاره الحداده ولا حتى لي فريلانس في الديزاين في الاي تي ولا لو كونساي دون مانيير جينيرال، كتولي عندهم واحد لو ستاتيو ديال اون ميكرو اونتربريز انديفيدويل اللي تقدر تعطي دي دوفي، تجاوب على دي زوفر، دير دي فاكتور وتخدم بطريقه مبسطه. هذا لو ستاتيو كيف ما سبق لينا وقلنا كان عنده فضل كبير على المغرب من واحد الجهه، حيت ولا عندنا واحد لا ميتريز حسن ديال واحد القطاع اللي كان غير مهيكل فيما قبل وكان غير علبه سوداء بالنسبه للدوله عندها عليها غير دي استيماسيون بلا ما تساهم في لي روسيت فيسكال. اليوم وعلى حساب لي ستاتيستيك الاخرين كاين اكثر من 233656 انسكري في هذا لو ريجيم، 44% منهم في الكوميرس، 32% منهم في الخدمات، 18% في الاندستري و6% حرفيين. وهذا بحد ذاته واحد الخطوه كبيره للقدام، واخا مازال بزاف ما يدار باش تاكومباني هاد لي ميكرو انتربريز. من جهه اخرى حتى لي زونتربرونور اللي يلاه باغيين يبداو غيستافدوا من بزاف ديال الحوايج واللي من بينها اول حاجه لا ديمارش تري سامبليفي ديال لا كرياسيون اللي تخلي اي واحد من دارهم يعمر لو فورمولير اللي في السيت انترنت ae.gov.ma وياخذ لا كارت ديالو من لا بوست باش يلاه يبدا الخدمه ديالو من بعد ويعطيهم الفورمولير و اون كوبي ديال لا كارت. ولي كونديسيون ما معقدينش بزاف، خاصو غير يكون مغربي ولا حتى اجنبي الوضعيه ديالو ريغولير، يكون كيخدم بوحدو يعني ما يخدمش مع الناس وما يفوتش لو شيفر دافير اوتوريزي اللي هو 200,000 درهم بور لا بريستاسيون دو سيرفيس و500,000 بالنسبه للانشطه التجاريه الصناعيه ولا الحرفيه. وهذا الشيء كامل بلا ما تكون عندك اون اوبليغاسيون ديال دير واحد لا تولي كونطابل سولون لي نورم. هاد لا سامبليفيكاسيون كتخلي اي واحد يزعم ويبدا في لونتربرونيا باش يجرب ليدي ديالو، حيت الا كنتي ستارت ابور ولا بورتور دو بروجي وجيتي كل مره تبغي تيستي شي فكره في لو مارشي تقاد اون انتربريز ودير ليها دي سوليوشن من بعد غادي تحبس سيغمون بسبب التعقيدات الاداريه ولي ديمارش انوتيل ولي شارج اشاك فوا اللي خاصك باش دير لا كرياسيون. ثانيا واللي هي اهم حاجه كيولي عندك الحق تخدم دي دوكيومون اوفيسيال بحال لي دوفي لي فاكتور لي بون كوموند لي بون ليفريزون ايتترا اللي غادي نهضروا عليهم في هاد لا فيديو وغادي نقولوا علاش كيصلاحوا. وكيولي عندك حتى الحق تطلب دي كريدي بانكير بور لاكتيفيتي ديالك. زياده على هادشي كاين بزاف ديال التسهيلات بحال انك ما محتاجش لوكال فين تبدا، تقدر تخدم غير من الدار ديالك، تقدر تبيع بلا تي في، وهادشي في حد ذاته كيعطيك واحد لافونتاج دو كوتي بري يخليك ديما ناقص ب 20% على لا كونكورونس. وحتى الضريبه اللي كتخلص نقدروا نقولوا راه مزيان بين 1 و 2% ديال شيفر دافير. مزيان دابا ها انت درتي هاد لو ستاتيو اوتو انتربرونور كيفاش تقدر تخدم به؟ واخا ركزوا معايا مزيان حيت هادشي اللي غنقول دابا يقدر يختصر عليك بزاف ديال الوقت وايفيتي ليك انك تخدم على شي حاجه وما تخلصش فيها ولا يكون عندك مشكل ديال الريكوفرمون من بعد. غنشوفوا لو باركور كليون دو ا ا زد. اول حاجه كتدخل اون كونتاكت مع لو كليون بوتونسيال ديالك، كتاخذ لو بوزوان ديالو وكتقترح عليه واحد لا بريستاسيون ولا واحد الحل باش تجاوب عليه. هاد ليطاب كتسمى لا كاليفيكاسيون. من بعد ما كتاتودي هذاك لو بوزوان وكتعطيه حل كتصيفط ليه ان دوفي اللي هو واحد الوثيقه تيكونوا فيها لي ديتاي ديال الخدمه ديالك والثمن ديالها باش يفاليديه لك. لا فاليداسيون كدار بكاشي و سيناتور على نفس لو دوكيومون ولا كيصيفط لك واحد لو دوكيومون اللي سميتو ان بون دو كوموند بسميه لا سوسيتي ديالو. خاصنا نعرفوا بلي لي دوفي كيتعتبر بحال ان كونطرا اللي كيونجاجي لو فوندور و لاشتور ملي كيسنيو، يعني خاصو يكون واضح وديتايي او ماكسيموم ويكونوا فيه لي دات لي موداليتي دو بايمون لي كاركتيرستيك ديال لا بريستاسيون ولا لو برودوي اللي غيتباع باش يحمي لي بارتي برونونت الا وقع ان ليتيج ولا سوء تفاهم.
ملي كيتفاليدا لو دوفي لو كليون ديالك تيعطيك ان بون دو كوموند واللي غالبا كيكون معاه ان اكونت اللي هو واحد لافونس ديال الفلوس كتعطى باش البريستاتير يبدا الخدمه ديالو واللي كتنيغوسيا مع لي موداليتي دو بيمون. اون فوا كيدوز لك لاكونت كتبدا الخدمه ديالك على حساب لي كونديسيون اللي متفقين عليها وكتليفري لو كليون. هنا كيخصك تاخذ شنو كنسميو ان بون دو ليفريزون وتعطيه لا فاكتور ديالو. فينالمون كتخلص على الخدمه ديالك وكتسالي لافير. ولكن هادشي كيبقى في واحد لو كونتكست ايديال. خاصك تعرف باللي في المغرب بزاف ديال لي زونتربرونور عندهم مشكل ديال الغوكوفرمون، يعني كيساليو الخدمه كيليفريوها وما كيتخلصوش حتى كدوز واحد المده طويله ولا ما عمرهم ما كيتخلصوا كاع. كاين دي بروجي اللي كيوصلوا حتى لافايت اكوز دي مارشي اللي ما مخلصينش فيهم، وهذا الشيء ضروري ما غادي يوقع لك شي نهار، حيت في الاخر كتبقى جوست اون كيسيون دو فوليوم. في 30 ترانزاكسيون في عام واحد ضروري جوج ولا ثلاثه غيكونوا عندك فيهم تعقيدات. السؤال دابا باش نرجعوا للسوجي ديال الحلقه، واش هذا لو ستاتيو كافي؟ الا كنا باغيين غير نبداو وي راه كافي. غادي تجرب لونتربرونيا بلا ما يكونوا عندك دي زونغاجمون ولا دي زوبليغاسيون كبار، ولكن ما تعولش عليه الا كان عندك واحد لا فيزيون باش تكبر لو بروجي ديالك. حيت اول اوبستاكل غادي تلقاه هو لو شيفر دافير اوتوريزي اللي هو 200,000 درهم في العام بالنسبه لا بريستاسيون دو سيرفيس و500,000 درهم في العام بالنسبه لي زاكتيفيتي كوميرسيال اندستريال وارتيزانال. الا مشيتي حتى ديباسيتي الشيفر دافير عامين متابعه اوتوماتيكمون غادي تحيد من ستاتيو اوتو انتربرونور، حيت الدوله دارت هذا لو ريجيم على حساب لي ميكرو اونتربريز. زيد عليها بلي غادي تبقى اوبليجي تخدم من راسك، حيت لو ستاتيو ما كيعطيكش الحق تخدم معاك ناس اخرين. وحتى فيزافي دي كليون ديالك صعيب بزاف باش توصل لواحد لو نيفو ديال لي مويان ولا لي غران مارشي، سورتو كو ليماج اللي عند لو كليون عليك هو انك واحد لو فريلانسور اللي خدام بوحدو، لي كاباسيتي ولي ريسورس ديالو ليميتي. لو ستاتيو اوتو انتربرونور في نهايه المطاف ما يمكنش ليه يتاليني مع اون سوسيتي، حيت ما عندوش واحد لو باتريمون في البيلون ديالو اللي به كنعرفوا لا فالور ديال لونتربريز، وكيتعتبر حتى ضمانه ديال لي فورنيسور ولي بنك اللي خدامين معاك. ما كايناش واحد الشخصيه قانونيه اللي كتفرق بين لونتربريز وبين لا بيرسون اللي خدامه كفرد. في القانون كنعتبرهم شخص واحد. هادشي كيعني بلي صعيب عليك اكثر انك تاخذ ان كريدي، وحتى ملي غادي تاخذو في حاله ما الا كنتي انسولفابل يعني ما بقاش تخلص لي كريدي اللي عليك، تقدر لا بنك دير لك السيزي ديال لي بروبريتي ديالك كاملين من غير الدوميسيل برينسيبال. يعني اون فوا توصل لو نيفو فين غادي تكون واجد لا بروشين ايطاب، من الاحسن تطلب لا غادياسيون ديالك من الريجستر ديال لوتو انتربرونور باش ما تبقاش تجمع عليك الضريبه، وتبدا لي ديمارش ديال لا كرياسيون دون سوسيتي. باش نرجع ليكسبيريونس ديالي بيرسونيل، انا كنت بديت بهذا لو ستاتيو هذه عامين، وكانت صراحه خطوه مزيانه حيت على الاقل اكتشفت لا ميثود اللي خاصني نخدم بها، طلعت اون كومبيتونس بشويه بشويه، تعلمت كيفاش نتعامل مع لي كليون، شنو هو الدوفي، شنو هي لا فاكتور، شنو هو لو بون دو كوموند، لو بون دو ليفريزون، امتاش نعطي كل وحده من هادو، وحتى لا كونفيونس ديالي في لو بروجي دونتربرونيا اللي باغي نوصل ليه كبرات بيتي تا بيتي. اون دو مو الا جيت نهضر على هاد لا فاز غادي نسميها لو ستاج انتربرونور. تشوفوا تتعلم مع الوقت باش تعرف راسك واش مقتنع وقادر تكمل في هذيك لا فوا ولا لا. وبيان سور في حال اي حاجه ما يمكنش يكون كلشي بوزيتيف 100%. شحال من مرات حطيت في دي سيتوياسيون فين لا فالور ديال الخدمه ديالي كانت ديبريسي غير حيت خدام ستاتيو دونتربرونور، وبيان سور هادشي غنهضر عليه في ليبيزود الثاني ديال البرايسينغ. بعض المرات كاين دي كليون اللي حتى كتسالي لا بريستاسيون عاد كيبغيو ينيغوسيو معاك، ولا يقدروا يعطوك دي سونتين دو موديفيكاسيون فير اللي انت ما مخلصش عليهم حيت كيشوفوك بحال ان سالاري عندهم. بيان سور بلا ما نهضر على لا بارتي ريكوفرمون ولا لي بايمون اون روتار وزيد وزيد. واخا انا اليوم كنعتبر راسي في هاد ليطاب، مازال متاكد بلي كاينين بزاف ديال لي جون اللي كيعانيو من المشاكل ديال البدايه في لونتربرونيا واللي هضرنا عليهم طول طولون د لا فيديو، سورتو في لا بارتي ادمينستراتيف. شنو الحل اذا؟ صراحه الحل سهل بزاف وما عرفتش علاش ما دارش ديجا. يمكن ديجا بري اون كونسيديراسيون ولا كاينين تعقيدات اداريه. ان توكا انا غنبروبوزي نرجعوا لو ستاتيو اوتو انتربرونور ككونسيبت. لوتو انتربرونور هو لو كرياتور ديال اون ميكرو اونتربريز، والا درنا واحد لو بنش مارك صغير مع لي سيستيم ريوسي في الدومين ديال لي ميكرو سيرفيس غادي نلقاو دي موديل بحال فايفر، ابورك، 5 اورو، خمسات، freelancer.com etc. هاد لي بلاتفورم الدور ديالهم هو انهم كيديروا لا ميزون غولاسيون بين لي زوفرور و لي دوموندور ديال واحد لو سيرفيس ولا لا كومبيتونس. بزاف ديال لي جون ماروكان كيخدموا بهم. لو مود اوبيراتوار اللي خدامين به قد يحل 90% من المشاكل اللي كيليميتيو الديفلوبمون ديال لي ميكرو اونتربريز ماروكان وكيخليهم ما يطولوش بزاف. ولكن السؤال كيبقى كيفاش؟ تخيل معايا انك كتقلب على شي خدمه وخاصك اللي يديرها لك، مثلا بلومبيي، الكتريسيان، ديزاينر، انفورماتيسيان، شي حاجه بحال هكا. مثلا غادي تدخل واحد لابليكاسيون ويب ولا موبيل، غادي طابي السيرفيس اللي كتقلب عليه وغيطلعوا لك كاع لي زوتو انتربرونور اللي في لا ريجيون ديالك وعندهم احسن لي ريفيو من عند لي كليون اللي فايت تخدموا معاهم. غادي تكومباري لي بري مع لا كاليتي اللي كتقلب عليها ودوز لا كوموند ديالك. الفلوس ديال لا كوموند ما كيمشيوش ديريكتومون عند لو بريستاتير، حتى يجي عندك ويسالي الخدمه ديالو على حساب داكشي اللي اتفقتوا عليه. ملي يسالي كدير واحد لا ريفيو وتشوف داكشي كيدير، ما كدوش لا ترانزاكسيون بيناتكم، يعني ما عمرك يكون مشكل ديال الفلوس.
والفلوس براسها ما كتفيرساش في حسابه حتى تكونفيرمي انت لو كليون باللي ايفيكتيفمون داكشي اللي دار مزيان وتعطي ليفالواسيون ديالك على الخدمه ديالو. وهكا غادي تكونوا بجوجكم ساتيسفي. لوط اونتربرونور لقى ان كليون خدم وتخلص في الوقت، وانت لقيتي اللي يخدم لك واحد لو سيرفيس دغيا على حساب لي كونديسيون اللي اتفقتوا عليهم. ويقدر كاع هاد لا بروبوزيسيون ديال اون بلاتفورم بور لو ستاتيو اونتربرونور تكون عندها دي زافونتاج اكثر من لي بلاتفورم كونو، بحال مثلا لا بروكسيميتي جيوغرافيك ديال الناس، لان واحد قريب لك ماشي هو واحد كاين في الهند. لي ترانزاكسيون يداروا بالدرهم عوض من الدولار. واحد لو سيستيم اللي غادي يجينيري دي زوبورتونيتي دافير بالنسبه لي زونتربرونور اللي يلاه بادين، وغادي يشجع لومبلويابيليتي ولونتربرونيا. درو هكا نرجعوا لي مارشي كومبيتيتيف اكثر، حيتاش ولات اون باز ديال لي زوفرور. هادشي اللي كيشجع التنافسيه ولينوفاسيون. غادي يوليو عندنا دي دوني اكثر على هاد القطاعات اللي كانت في قبل غير مهيكله، ونعرفوا لي ترانزاكسيون اللي كيداروا. سور لا باز ديال هاد لي زانفورماسيون نقدروا حتى اورينتيو لي استراتيجي ديال لا فورماسيون بروفيسيونيل على حساب المهن والخدمات اللي مطلوبه اكثر في السوق. وزيد غير بشويه ديال الديفلوبمون نقدروا نحطوا واحد لو بروسيس اللي يحل الاغلبيه ديال المشاكل اللي عند لي بورتور ديدي اي لي ميكرو انتربريز ماروكان. وبروجي بحال هذا باش يتلانسا محتاج غير شويه ديال لي ريسورس وبزاف ديال الاراده والشجاعه. المهم ان توكا كيبقى هذا غير اقتراح، حاولت ما نطولش بزاف. يمكن نقدر نهضر عليه اكثر في دوطخ زيبيزود، مثلا لي ديجي الريموت ووركين وحتى لي نوفيل توندونس اللي بازي على ليكونومي ديال لي ميكرو سيرفيس. بيان سور هذا الاقتراح غنشرحه اكثر من بعد. ان توكا ميرسي بزاف حيت خديتوا الوقت باش تسمعوا لهاد لا سيسيون دو بارطاج. جيسبر انه تكونوا تعلمتوا شي حوايج دو باز في لونتربرونيا. سيتي بدر بالاسود، وكان هذا لو بروميير ايبيزود ديال لو جونيور، اي اون سو فوا تري بيانتو ان شاء الله. ميرسي.